إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا فدعه ولا تكثر عليه تأسفا. ففي الناس أبدال وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب ولو جفا. فما كل من تهواه يهواك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. إذا لم يكن صفو الوداد طبيعة فلا خير في ود يجيء تكلفا، ولا خير في خل يخون خليله ويلقاه من بعد المودة بالجفا، وينكر عيشا قد تقادم عهده، ويظهر سرا كان بالأمس قد خفى. فسلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد منصفا. هذه الأبيات الجميلة أبيات شعر من شعر الإمام الشافعي رحمة الله عليه، والفيديو متصور في القناطر الخيرية في مصر، وهي من أجمل الأماكن في مصر للفسح والتنزه. إذا أعجبك الفيديو فأعمل إعجاب واشتراك في قناتي على اليوتيوب مجانا. مع خالص تحياتي، حمدي الجمل.